هاي. Good morning. Good morning. اليوم رح نعمل سوا سوشي كيك. من كم يوم سألناكم على انستغرام إذا كان عبالكم نحط لكم الريسبي، فكلكم كتير تحمستوا وقلنا مش معقول ننطركم. شغلة اكتشفتها كتير مهضومة هي إنه السوشي كيك بعتقد اختراع لبناني، لأنه if you go over the net ما بتلاقوا ريسبي real recipe of sushi cake. It does not exist. So خلينا نقول إنه هيدا الشيء نحن اخترعناه، يمكن استوحينا من شي محل، ورح فرجيكم كيف نعمل سوشي كيك نحن بطريقة كتير سريعة كتير بسيطة بلا سكر للرز، وها هي. Great. Good morning عن جديد. وعدناكم بطبخ غير شكل، وعدناكم نرجع على المطبخ، وعدناكم نتسلى نحن وياكم بالمطبخ. And here we are in the kitchen. اليوم الاولاد استحلوا وانتم طلبتوا انه نعمل سوشي كيك غير شكل، فرح نعمل سوشي كيك شفتوه بالصور عده مرات موجود على الاكونت عن نيل كوكس. استعملناه باغلبيه العزايم نحن عنا اياهم بالبيت، وراح تشوفوا قديش هين وبايخ. فيكم تجيبوا الاولاد، كنا جبناهم بس احنا عم بيدرسوا على المطبخ معكم، تعملوه سوا انتم وياهم، وبالاخر تتغدوا غدا الكل بينبسط فيه. يلا سوشي كيك، ليتس دو ات. شو مكوناتنا لليوم؟ مكوناتنا عايزين سيسمي سيد، توستد سيسمي سيد، وسابي. انا هنا عم بستعمل لبنه لانه ما عندي كريم تشيز، اللي بفضل يستعمل كريم تشيز اكيد بيستعمل كريم تشيز. كراب ستيكس، سموكت سالمون، لوكالي سموكت سالمون من شركه لبنانيه بحبها كتير، بحترمها كتير. فيكم تطلبوا منهم سموكت سالمون، بيعملوا دليفري على البيت او تروحوا على السبينز بتلاقوه. افوكادو لبناني كمان مستوي أكيد. مزبوط غير شكل هلا بتشوفوا. جزر مبروش، خيار مبروش، رز ابيض، رز شو بيقولوا له رز مصري هلا بنقول كيف بيعملوه. يس. جينجر، بيكل جينجر مفروم كتير صغير. هون عندي البيكل جينجر منه مفروم، يلي ما رح استعمله بس رح استعمل ميته، هلا بتشوفوا ليش. نحن دايما بنستعمل جينجر الابيض مثل ما شايفين، ولا مره هذا الزهر الملون، اساسا اطيب وصحي اكثر. نرجع مايو، سيسمي اويل، رايس فينيجر، ذاتس ات. وال بتكوف. طيب كيف بيعملوا الرز؟ رز ما نضيع وقت، عملناه قبل بوقت. بليز خبريهم كيف بيعملوا رز، كتير هين. اوكي سو هون بدل ما نعمل كبايه ونص، نستعمل كبايه رز، كبايتين مي، ومنخليهم يستووا ويتخبصوا على النار، يعني بطريقه انه الرز بده يستوي على الاخر. يعني بدنا نسلق الرز، ما بدنا نفلفله. ما بدنا نفلفله اكيد، بدنا نسلق الرز، يعني الرز بدنا اياه يصير ستيكي رايس. خلينا نفرجيهم كيف. هو الرز اللبناني مثل ما شايفين اوفر كوكت، مش الدنت اكيد، لانه كبايتين مي مع كبايه رز صار يلزق تلزيق. هلا كيف بيصير ايجين اذا فينا نقول؟ رح نزيد له رايس فينيجر، ونزيد له شويه سسمي ونخلطه. الرايس فينيجر الكونسيستنسي اللي بدنا اياها نحن، رح نصير نحط رايس فينيجر نمعسه بايدينا لا نشوف انه اخذ بعضه. اوكي. يوجولي في عالم بتزيد سكر على الرز تبع السوشي. it won't be the case for us لانه الرايس فينيجر اوريدي حلو صح، والرز منا مملحينه، سو منا عايزين نزيد له. نحن بزرزع بدلنا ساعة نطلع على محل سوشي وبيكون السوشي عندهم سويت. ما بعرف كيف الناس بتاكل سوشي سويت، ما بعرف كيف الناس بتفوت على محل تقول لي السوشي تبعه طيب، بحسوا حالكم عم تاكلوا ديسير. الرز ما لازم يكون سويت، الصوصات ما لازم تكون سويت، اساسا لازم واحد ينبسط باكل كتير عادي. الرايس فينيجر هدفه انه يزيد نكزه السويتنس، فالناس بتزيد سكر عن جديد. ام سوري يعني، بس انه كارثه. لكن وات ار ذا ستيبس؟ تقريبا كلها سوا رح تاخذ ربع ساعه ثلث ساعه يعني. ايه بس عم نكون عم نعمر الكيك. رح فتفلكم اول شيء خلينا نبلش نحضر الاشياء قبل ما نبلش بالشو اسمه. هون حطيت لبنه. I like using لبنه، بس اللي ما عنده لبنه بتستعملوا كريم تشيز اكيد. ورح زيد عليها الجينجر الفارمينو اوريدي كتير صغير. اوكي. وراح نخلطهم. حياتي نعم. شكله ناس تنبسط فيك اكثر مني، عم تجيب فيوز على الفيديو سات، انت بتبخى اكثر مني. على بكره ما حدا حضر
ما ايام بتسائب كمان على يا الاوقات. حياتي انت. اوكي سو هون ليكو صار عنا الخلطة اللبنة او الكريم تشيز مع الجينجر. لبنه لبنانيه عاديه، يعني واحد ما لازم يعقد الامور مثل ما هي. انطوني تقلك المزبوط كيف طلعت الفكره، لانه مره كان عنا عزيمه وكنا عم نعمل السوشي كيك وطلعت وما في كريم تشيز وما عندها وقت كان بقى اني انطر، قمت طلعت لبنه وما حدا عرف. وما حدا عرف. اكزاكتلي. alright سو هلا يلي بدنا نعمله، بدنا نعمل بيست من الافوكادوز تبعولنا. يا الله هالافوكادو اللبناني كله عم بيطلع عم بيستوي على فرد ميل معنا، ما بعرف ليش. لا مش معنا. It's not about نحن. I don't think so بالأحرى. في مي. اوكي. مي it's okay. اوكي. لكن هي منا مستوية. شو تبعته شو عم بيصير؟ ما بعرف اذا هيدي النوعيه، هلا بنسال ذا اكسبرت مارك، عم تستوي نص استوى على فرد ميله او لازم نتركها بعد شويه وقت. اوكي هيدي المفروض لا عملنا قرصة شوية وقت. انطوني رح اقول لك ليش، لانه طلع هون ممعوصة على الاخر. اوكي وهون قاسية على الاخر. It's not about الوقت، لانه عم بصير عندك ليك كيف تطلع قد ما مستوية. alright سو رح نستعمل البارتيات المستويين. سو هيدي طلعت هوليك رح نفرمهم صغير ونقطعهم. هوليك رح ارجع شوف اذا بيستووا لحالهم. بيقدوك يا افوكادو عملتيهم؟ يس رح اقول لك هلا ليش، هلا رح تعرف ليش بيأذيني. رح نترك هولي على جنب، هلا بنخليهم يستووا، بنلفهم بنايلون تما يسودوا and we wait. meanwhile مثل ما شايفين نحن برشنا الجزر، برشنا الخيار، طبخنا الرز، حضرنا شوي الامور تما نضيع وقت. والكراب ستيكس طلبناهم مفروطين فرط، وفيكم انتم تاخذوهم انتم تفرطوهم. هيدول طلبتهم مفروضين فرط مش تأتفادى الشغل. it's not about that، لأنه I chose this quality of crab sticks. so please لما بتعملوا السوشي كيك أهم شي يكون عندكم a good quality of crab sticks. اوكي سو هون عنا الافوكادو، شفتوا قديش مستوي هالبارتي، يعني انجا ما عزت معكم كثير. اوكي هون حطيت الخيار المبروش، رح زيد عليه الافوكادو ورح زيد عليهم قد ايه قلتكم نصا. يلا كله. اوكي رح نعمل هذا مش افوكادو ايه؟ kind of a green paste هذا وزابي. بين الخيار الافوكادو والوزابي. اوكي عم نخلطهم بالشوكة تا ينخلطوا. نال الفرق بينك وبين روسيتات يلي السوشي كيك اللي بنشوفهم او غيرك انه بيحط كل لاير وحده، انت عم تخلط الاشياء مع بعض وتعطيهم فليفر اكثر. لانه انطوني بعتقد انه اذا جينا نحن عملنا لاير افوكادو على الحل it's too plain and too creamy، واذا ما حطينا كفايه ما لها معنى. so it's either too creamy لانه بدنا نسمك or يعني too plain. so اللي عم نعمله عم نخلط flavors وعم نخلط textures تا لما عم نجمع هالسوشي كيك ما يكون عنا شيء كتير
يعني ما بدكم كمان كل الكونسيستنسي تكون غلط. اوكي سو صار عندنا خلطة اللبنة، خلطة الخيار، وهلا بدنا نعمل خلطة الافوكادو. اذا لقيتونا هلا عم نفرجيكم هون خلطة اللبنة او الكريم تشيز مع جينجر. خلطة انتبهتوا افوكادو وخيار صارت كتير كريمي ولذيذة. هلا عم نعمل خلطة الكراب ستيكس اللي هي كتير هينة وبسيطة، ورح فرجيكم كيف تكرموا شوي بالكراب ستيكس لانه بالاخر هن الاساس تبع السلاد او الكيك. بالمقص. رح نقص الكراب ستيكس تنعمل منهم شقف صغار، لانه وقتها بدنا نعمل اللايرينج تبع السوشي كيك. اوكي ما لازم يكون عندنا كتير شقف كبار، لانه لما بدكم تقصوا السوشي كيك اذا كان فيه شقف كبار وضخمه بيفرط. اوكي سو ذاتس ات. فوالا طلعوا صار عنا شقف بلوتو صغار، ما بدنا اياهم كبير كمان. ورح نخلق هون رح نحط مايو، معلقتين منهم كتار على كل الكيك. هيدا القالب يعني ليكو قديش كبير. ورح نزيد على المايو يلي ما عنده سesame oil شو بيعمل؟ sesame oil. In my opinion it's important to have sesame oil. اللي ما عنده sesame oil بهالستيج فيه يزيد صويا صوص، بس مش زيت زيتون لانه بصير يزحط. ايه مش زيت الشيء. الجزر معهم كمان، لانه اذا حطيتوا لاير جزر على الحل بتحسوا حالكم عم تاكلوا ما بعرف. ومنبلش نخلط. It doesn't work. دايما جربوا خلطوا بالشوكة. معقول زيد غير اشياء كمان. أكيد. معقول اذا عندكم ادامامي تزيدوها، اذا عندكم ليكو بدي اقول شغله فيكم تزيدوا اللي بدكم اياه، بس just make sure not to have a very hard consistency، لانه دايما keep in mind انه لما بتقصوا السوشي كيك اذا في شيء كتير قاسي بيفرط. يعني مثلا ما تحطوا alg نوري، ما تحطوا نوري لانه النوري بيتش، ولما بتجوا بدكم تقصوا نوري بصير يمغط وما بيعود يهدي. ليكو الكونسيستنسي هون تبع الكراب والجزر. It's not too creamy and it's not dry. So as we said you need to be creative. بدكم تكونوا شوي creative، بدكم تفكروا بالتكستشرز اهم شيء. النوري هو فريش، صار بتاكلوه كتماكي لانه بيقرش قرش. اول ما نقز الدق فيه المي بصير يعلق، بصير يمغط تمغيط. فيكم تحطوا ادامامي لاير كتير صغيره بس ما تكتروها كتير. فيكم تستعملوا تونه كيوبز كمان كتير مهمه. واذا انتبهتوا ما جينا حطينا لاير خيار، لاير جزر، لاير، يعني ما عملنا سلاد بس معموله هيك، يعني ما عملنا بوكي بول، عملنا سوشي كيك. في كتير فرق. البوكي بول هو رز مع كل الغراض فوق بعضهم هيني. السوشي كيك هو اختراع، هو كيك يعني كان مثل اعتبروا حطيتوا الكاكاو على الحل. لا، الكاكاو بتطبخوه بتخلطوه، بتحطوا له الاشياء اللي لازمه اذا عم نحكي كومبيرد لكيك عادي. ف رح تشوفوا بعد شوي فليفرز، تكستشرز، كولرز، اميزنج تيست. اوكي سو هلا الرزات تبعولنا هون رح نزيد لهم رايس فينيجر، ورح نزيد لهم سمسم محمص. اوكي ورح نبلش نعملهم بهالطريقه. ونحن وعم نعمل هالشي نعرف اذا رزاتنا بعد بدهم رايس فينيجر او لا. ما بقى بدهم، يعني مع الوقت بتصيروا هيك بتعرفوا more or less. فوالا شفتوا منظرهم، شفتوا كيف عم نقدر نشتغل فيهم. سو عم نخلق ستيكي رايس. اكزاكتلي. فوالا هلا انا تاخلطهم استعملت الكفوف، بس بعدين for the layering ما رح استعمل كفوف. and it's important for you not to، لانه الستيكي رايس مع كفوف بدهم يلزقوا على بعض. ركبنا كل شيء. هلا 1
تو هولي هن الاساسي اللي رح يعطوا اللون والانفلوب، سو ما رح ندق فيهم. كراب وجزر، رز وسمسم. خلطتنا بلشت تجهز. عم بستعمل هلا هون مية الجنجر. اتس فيري امبورتنت، احفظوها. مية الجنجر اتس فيري امبورتنت. انا كنت كبيتها. تريك. alright، رح نبلش. نفتح السمو تبعنا. One of the best qualities in town, one of the best colors in town. الفات اللون طلعه perfect perfect perfect. لكن رح ناخد قالب كيك، رح تشوفوا تحت الحديد هاي بتعلى وبتوطى، ورح نبلش بفن وبنعومة وبحنان نحط السمو. سألت السؤال قبل شوي ليش ما بتحطي كلينج فيلم، وعم هدى عم تسألك كمان. ما بتعوز لانك شو عم تعمل؟ اول لاير عم تخترعها، عم بتحط the salmon which is fatty. The fattiness of the salmon رح تعمل coating على البان وتخلي كل شيء يطلع بسهولة. هلا ideally just so that you know السوشي كيك بنعمله عبكرة بنسكبه عشية. ليش؟ مش لانه بنخاف يفرط، هلا رح تشوفوا رح نفكه معكم ومش رح يفرط، بس تنسقعه تطلع الطعمة اخذي بعدها اكثر. For this reason it's important. بدك باكيه واحد يعني 200 جرام بقده؟ In my opinion yes. قديش 200 و400؟ هيدا 200. In my opinion it's enough، بس اللي بيحب يعني كل واحد بعدين يعمل يلي بفضل يعمله. في عالم ما بتحب السمو، في عالم يمكن بدها تستعمل تونة، في عالم بدها تستعمل شريمبس. واذا بدكم تكونوا كرمه كمان اكثر فيكم تحطوا لاير سمو بالنص. أنتوني هلا انت رح تشوف انه ما رح يكون عندك مجال بقى تحط شي بالغراض اللي عم نستعملهم. بالمقص حلو. فوالا. اوكي يلي عم بلاقينا هلا من بعد ما صرنا ثلث ساعه نحن معكم عم نعمل سوشي كيك. حضرنا الانجريدينتس تبع السوشي كيك، ما رح نحط لايرز خضره على الحل، لايرز سمك على الحل، كل شغله اشتغلناها. الرز ستيكي رايس عملناه برز مصري، مش ضروري يكون رز اسيوي، حطينا له سمسم. الكراب خلطناه مع شويه جزر. الافوكا خلطناه مع شويه خيار، واستعملنا لبنه خلطناها مع جنجر لانه بالبيت ما طلع عنا كريم تشيز. اشتغلنا one layer at a time. وبلشنا هلا نركب الكيك. اليوم رح نعمل تشالنج كتير كبير، انه اجمالا كيك بده على القليله 8 ساعات بالبراد تيجمد مزبوط قبل ما ينفك. رح نجرب سوا نفكه دغري وان شاء الله ما بيفرط. علوميه صغيره انا ما كنت افكر فيها، هي ميه الجنجر ما كبيناها. لشو استعملتيها؟ مية الجنجر كتير منيحة لنمد فيها الرز، لأنه الرز إذا ستيكي رايس إذا ما حطينا له نوع من المي بده يلزق. اوكي سو انا اول ما بلشت اعمل هالسوشي كيك قررت انه ليه بدي استعمل مي عادي، ليه ما بدي اعطيه هالطعمة الجنجر ومد بمية الجنجر. ومن وقتها good idea amazing idea a lot beautiful idea. يعني بدل ما تستعملوا مي عادي عم نستعمل مية الجنجر، نرجع بناخد بنحط اصابعنا بالمي ومنمد. سو نحن هيك كمان عم نتفادى كترة رز. هيدا اول لاير يلي هي رح تبين لبرا، لازم تكون مرتبة ونظيفة والسمو تحتها يكون جالس. هلا منجرب دايما نعمله يصير شوي
فلات. فوالا. اوكي سو خلصنا أول لاير رز. لكن اول لاير خلصت. حلو كتير. هلا صار وقت the other ingredients وبضل في رز اكيد. What's next? What is next؟ هلا رح نحط، رح لكم شغله. نحن بلشنا بالسمو قلنا عم نعمل اللاير الفات اول شيء تما يلزق. نرجع بنحط اول لاير رز، رح نرجع نحط الكراب، من بعد الكراب رح نحط اللبنه، من بعد اللبنه رح نحط الافوكا، ومن بعده رح نسكر باخر لاير تكون رز كمان تتهدي كل هالكيك. هون رح نزيد الكراب. I wish يكون كان فيكم تشموا معي بس السسمي اويل بالكراب. انا كل السوشي كيك بشتغله بالايد and I believe انه الكل لازم يعمل هيك لانه it has a different feel. هلا اللي ما بيحب وبده يحط كفوف، بس ما بنصحكم تحطوا كفوف انتوا عم تشتغلوا الرز. اوكي سو هلا شفتوا هالصوص اللي عم تطلع، هيدي رح تغذي الرز اللي تحت. هدى بتبعت لك كل تحياتها. هدى كرمال الريسبي اليوم حكينا هي وانا هديك النهار، قلت لها انه I will do it معك very soon. second layer. هلا الكيك عم بيركب. الكريم تشيز لبنه. هلا الكيك اول ما يخلص قديش بتطبخيه بالفرن؟ يعني بده حوالي ساعة. عم بمزح ايه؟ اوعى حتى لو اسمه كيك. هلا هي اللاير الكريم تشيز ما لازم تكون كتيرة لأنه بصير دلع بعدين and this is not something we need. فوالا من الكريم تشيز رجعنا اخذنا خلطة الخيار والافوكا والوسابي ومنزيدهم هون. ومنمدها بهالطريقة. هلا انتوني ما قبل غير ما بدنا نسكب لكم السوشي كيك اليوم. So wish us luck لأنه this is not the way to do it. So please إذا عم تعملوا هالسوشي كيك بالبيت عندكم خلوه minimum يرتاح for 3 hours بالبراد. اوكي رجعنا على هالبارت الصعبة. اخر شي بدنا نسكره تنهديه، يعني رز فوق رز تحت. اخر لاير.
سو هون عم نجرب قد ما فينا. ما نخبص الاشياء اللي تحتهم. بده يطلع شيء كتير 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 طيب. اوكي سو هلا وين بنشوف هيك ناقص فينا نحن باصابعنا نزيد. اوكي وهلا بنحط مية الجنجر على ايدينا و بنملس هالرز. بعد في عنا هون شوي فوالا هيك وهون كمان وهون كمان. رح ناخد معلقة نغطسها بالجنجر ونجرب بس نعمل هالشي. نرجع بإيدينا وبمساعدة مية الجنجر هي المي يلي رح تخلي الرز ياخد بعضه وبتخلينا نسكر هالسوشي كيك. اوكي الشقف السمو يلي كانوا لبرا بنسكرهم بهالطريقة. يوجوالي مثل ما قلت لكم هيدا كله لازم يفوت على البراد. وقتها بدكم تفوتوا على البراد حطوا جاد تحته في حال نزل صوص منه قبل ما نرجع. ورح نجرب لاول مره نفتحه قدامكم تنفرجيكم اياه بلا ما يفوت على البراد. بتزبط او ما بتزبط يعني عم نجرب سوا. يلا crossing fingers. يا رب. قطع سكين. سو هيدا بالعادة ما بيصير معكم لأنه بتكونوا نطرتوا عليه للسوشي كيك. يلا عم نعمله شي بس بدنا نقطع هوا تحته بفك. هو أنتوني مش المشكل يفك، المشكل ما يفك كله. لكن مثل ما عم نقول بليز اتركوه 3 ساعات ل4 ساعات. انا بقول لكم نهار كامل بالبراد. ان ترى
اوكي سو بس لفسر لكم، هيدا كله مش مفروض يكون، لانه هو الكيك مفروض يكون كتير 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 جامد. دان. بس امتني. اوكي سو بترجعوا بتاخدوا، عم باخد انا وحدة وسابي. كتير مهم لعزايمكم، كتير مهم لعائلتكم، هين بغذي غني وسوبر سوبر سوبر طيب. تسكبوا معه شوية صويا صوص أكيد. بده صويا صوص on the side of course. لأنه بده هيك ملوحة شوي. شفتوا هيدي الصوص اللي عم تقشعوها من هون؟ هيدي كلها بدها تجمد بالبراد. ليك نضاف؟ إيه. أكيد؟ إيه. أكيد أكيد. ناخذ له بس كم صورة للإنستغرام. لونه كتير حلو، شكله كتير حلو. إن شاء الله يكون عم بيوصل للي نحن عم نشوفه هون، نحن عم نحسه هون. رح نعمل كويك فيديو ما نقص سوشي كيك 20 minutes recipe، ولا أهي من هيك. طيبة بتغذي، very special very different full of texture and flavors. كلها على يوتيوب. صار وقت قص ننزعه. رح يروح قلبي اليوم. يلا سكين بيقص، يكون منشار. لحظة خليني على القليل أعطيك شي مزبوط. ما تعطيني هم. لا بدي أعطل هم. يلا 1 2 go. We have a winner. You can see كنت عم بقول إنه ما فيه كتير رز which is important. حطني الصويا صوص منا بالبراد. افتح ايه على الرف اللي تحت. تحت في خزانة تحت. زين تحت. اوكي صويا صوص، لكن نقطة. and here we go. صار تكون عايشين مع ملكة بالبيت. كيف بدكم تكونوا مبسوطين كل الوقت and spreading positivity. الله يخلينا هالمرة عم ناكل كل يوم أكل بعقد. Thank you for watching. نحن بنلتقى بعد الظهر بوقفة جديدة مع مارك، وعنا اشياء كتير حلوة اليوم مخصصة بالاكل، جديدة كتير سبيسيال. ما بعتقد كنتوا رح تنتظروا انه تكون عنا على الشانل. ستي تيوند، في بعد 3 فيديو اليوم.
delicious. Exceptional.